الحيوان عنده خط احمر اهم من العالم. انت شايفه الفيديو اللي انا مرة عملته عن الحيوان، انه انا حيوان، اني انا افتخر باني اكون حيوان على اني اكون انسان مثل بعض. الانسان فكر حاله، خاصة عندنا بلبنان، هو الله، بس الانسان جاي من ال monkey، انسان اصله حيوان. انت شوف كيف بياكل وبيقعد وبيعمل. طيب. هيدا ال education بتخليك كيف تتربى وكيف تتعلم بخليك ما تكون شوي انسان يعني.